إذا عم تعاني من الشخير والناس اللي حواليك تعبت وزهقت من الموضوع، اليوم عندي طريقة مبتكرة ممكن تساعد بتخفيف الشخير وتحسين الحالة تدريجيا. طبعا في عوامل نحن لازم كمان نساعد فيها اللي هي تخفيف الوزن والنوم على الجنب وما إلى هنالك، لكن عندنا اليوم طريقة ممكن كمان تفيدك أكثر وتساعدك بهالمجال. هنستعين فيها بشريط لاصق نجيبه من عند الصيدليات أو الأجهزة الطبية، وناخذ قطعة منه بهالشكل ونفتحها ونحطها تماما عند جسر الأنف وننام فيها طول فترة الليل بهالشكل. ونخليها طول فترة الليل، حتفتح لي اوتوماتيكيا الممرات التنفسية، حنحس جرعة اكسجين دخلت، حتساعدك كثير بانك تخفف الشخير وتحسن الحالة.